واحد القضية اخرى، شوف بنادم حاط les cartables ديالو بيكالت وكلشي ممسورت، الشكاير، شفت واحد الشكاير محلولين، ويا ويلك تقرب لشي حاجه، الدنيا كلها كاميرات منومر، يا ويلك والله يتيغ. الغبير الظاهر، ها واحد خونا كيجري، حيدت له من الطريق. انا اصلا دابا راه داير خطا اصاحبي، فهمتي؟ كتعلم هنا، شوف كتجي للغربه كتعلم تحترم القانون، فهمتي؟ تقطع من البلاصة اللي خصك تقطع منها، ما تلوحش الزبل في الارض. هما تصحابك واش خفى عليهم انهم يديروا تا هما تا جيت كي دايرين حنا؟ راه ما خفاش عليهم، ولكن القانون كيزمطهم. دير شي حاجة عندك مخالفه، فهمتي؟ غتخلص. هذاك الشيء علاش هما تا هما تزمطوا، فهمتي ال plan الخوت؟ ولكن نبقاو في هذا الموضوع هذا اللي انا صراحة اثار الانتباه ديالي هو ديال بنادم، فهمتي؟ الامان حاط les cartables ديالو بيكالتو، les cartables كنشوف فيهم محلولين، يبان لك بزطام تليفون محطوط، ويا ويلك. انا كندوي معاكم الدراري ولاد، فهمتي، ولاد دوار القزبر، ولاد دوار المعدنوس، هذيك الخبرة ديال والو غتجي تطبقها هنايا غيهرسوا امك. ها باش نكونوا واضحين، يعني جيتي هنايا واحد بلاد ماشي بلادك بلا ما تبقى تزعم، فهمتي؟ تبدا تشوه بينا، خليك زوين. حنا معروف علينا الحمد لله هنايا Maroco، معروف علينا واحد السمعة طيبة. عرفتي راه اللي كتقول ليه Maroco كيبغي يجبد لك حكيم زياش، يجبد لك حكيمي، يجبد لك هادي، فهمتي؟ معروف Maroco، فاش ضربتو السبليون طا طا طا، فهمتي؟ معروف علينا واحد الصورة الحمد لله زوينة، فهمتي؟ وخليوها زوينة، ما توسخوهاش. اللي معروف عليهم موسخين هنايا راكم عارفين، بلا ما نجبدوهم باش ما يكعاوش. راه كاينين شي اجناس منهم العرب ومنهم راكم عارفين الجيران ديالنا، ولكن حنايا الحمد لله معروف علينا الخوت واحد السمعة طيبة. ايوا خليوها طيبة. انا كندوي مع دوك الخبرات ديال والعماله وعشيري اللي عندنا في كازا، ودوك ديال سلا وديال فاس وديال، فهمتي؟ جيتي هنا احترم اخويا القانون، بغيتي دير فيها صعصع غادي يصعصعوها معاك، ها باش نكون واضح معاك، فهمتي اخويا؟ جيب شوية عليك، قاد المسائل ديالك، عطي لدماغك، استافد، فهمتي؟ ودعي الله عز وجل وما يكون غير الخير. ايوا بغيتي اخويا تحدى القدرة الالهية وتبدا دير راسك زعما راك واعر ونزق، غينزقوها معاك وغتنزق معاك حتى الوقت. وحنا هادشي اللي قلنا راه باش تستهلك بلا ما تهلك، والله يسهل على الجميع والله يعاونكم. هذا ما كان. السلام عليكم.